بربي نحب نعمل dédicace la famille ديال ماماتو. صحيح احنا ما عندناش اكثر فيا بيت باب الله، اما تو ربي يعطينا. الدنيا تدور، غير نقعدوا حيين برك والفازة ترجع. انتم ربحتونا في l'aller، احنا بقدرة ربي نرجعوا لك يا ما حقك في ال retour. وهذوما جماعتك الفايسه نتاع ال famille ما عندكم توصلوا، رانا نعرفوا في نار بعضنا، راه حتى احنا نعرفوا نفايسوا. ويحبوا ماما l'ancien قبل، يحبوا كل فخم وك الديار والكرهبتنا ما عجبتوش قديمه. احنا عندنا كرهبه سيارة شعبية ما تعجبش، تحب اللوكس خالي. اما نوعدك بقدره ربي تو يعطينا ربي ان شاء الله يا ربي. ها فما راجلي باش يخرج déplacement، ما قلتيش هذا باش نسافر حقا باش نولي مش مع chez nous là-bas on marche pas حافيين وكا جماعة هوكا و paquet de pain et demi. نحكوا français، ما تحبوا ال français تهنا كيكا نعجبك. انزل على جوجل وعمل traduction بركة باش تفهمني، فهمت كيفاش؟ بارك الله عليه من الجامعة ما يخرجش، والله ما شاء الله عليه vraiment bien. انا هذا نشهد بيه تقوى قلبه، اما سهي مسكين، سهي سبحان الله مسحور، ما تعرفش عليه شنو اللي صاير له مسكين، خاطر عنده الرؤية غير واضحه. هو تو خارج نطاق تغطيه hors réseau، ان شاء الله ترجع له التغطية ويرجع لل réseau ويرجع لعقله ويتفكر اخته راه الدنيا فيها موت. راه يقول لك يا امي ما تبكيش وما تتخرش وما يهمكش، tant pis الدنيا دواره، راه اليوم حاقرك وغدوه يتحقر. ما يسالش، عندك بناتك يهزوك في عاس كرهبه ونلبسك عاس قفطان فيك يا اردن، عاس قفطان يجيك في الاردن. وخشوماتنا لهنا ربي سبحانه ما نذلوش باب، ما نذلش البشر، ما تربيناش بالذل. صحيح احنا زواوله تربينا بالفقر والميزيريا، اما خشوماتنا ما نجم ولا غالب، ما نلحسوش، مانيش لحاسه. نقول لهم je vous aime، فهمت؟ اما غالبش باش يفهموهم je vous aime، يترجموا لهم عندنا ما شاء الله هكا في ال famille تبارك الله قلقاله يوصلوا message. عسلامة. أحلى عسلامة. لاباس اختي؟ très bien الحمد لله ça va. الحمد لله. قلت لي عندي ما نحكي لك، شبيك؟ عندي ما نحكي لك، قلبي معبي. نحب نعمل dédicace la famille ديال ماماتو، قلبي كبير، انا متربيه ما رجعش الخايب، ما نقول لهم je vous aime، فهمت؟ اما غالبش باش يفهموهم je vous aime، يترجموا لهم عندنا ما شاء الله هكا في ال famille تبارك الله قلقاله يوصلوا message. خالي سيدي والله ملك البنت plutôt ملك الولد ما استدعاش امي. انا نقول احنا ديما نبقوا نسبقوا النية الطيبة، فهمت؟ ونقولوا مسكين على سبيل السهو، سهي مسكين ما نسيبش استدعى اخته، مسامحين. وين القبلة هاي؟ يا ربي تهديه وترجع له بسيرته، يا ربي ان شاء الله يرجع ça va ويرجع له شاط العقل. على القبلة لازم ندعي له دعوه مستجابة. باهي خويا الباهي. وثاني حاجة بابا الغالي نحب نقول له راه انت ربحتنا في l'aller وال retour مازال عندنا، راه ما يسالش. اش تحب انت بابا الغالي؟ مغروم بال تبي السيارة، تحب l'automobile، بقدره ربي في عرس بنتك وولدك نجوك في اعز فيك سيارة يا تونس، ونجوك هكا تا شنيا. احنا تعلمنا امي صحيح مزمرين وقليله فقراء لكن سعداء، ريتو خشمنا هذا ما نهبطوهوش ما نهبطوش. انا كي باش نقول لك مش باش تراني نبكي راه ونسخفك ومانك وسيلة الرحم امورك. كان حبيت تستدعانا القلب ضويق اما دار كبيرة، ما حبيتش بابا الغالي نتقابلوا قدام ربي. بارك الله عليه من الجامعة ما يخرجش، والله ما شاء الله عليه vraiment bien. انا هذا نشهد بيه تقوى قلبه، اما سهي مسكين، سهي سبحان الله مسحور، ما تعرفش عليه شنو اللي صاير له مسكين. ويحبوا ماما l'ancien قبل، يحبوا كل فخم وك الديار والكرهبتنا ما عجبتوش قديمة. احنا عندنا كرهبه سيارة شعبية ما تعجبش، تحب اللوكس خالي. اما نوعدك بقدره ربي تو يعطينا ربي ان شاء الله يا ربي. ها فما راجلي باش يخرج déplacement، ما قلتيش هذا باش نسافر حقا باش نولي مش مع chez nous là-bas on marche pas حافيين وكا جماعة هوكا و paquet de pain et demi. نحكوا français، ما تحبوا ال français تهنا كيكا نعجبك. انزل على جوجل وعمل traduction بركة باش تفهمني، فهمت كيفاش؟ مادام نشوفك تحكي بلغه تحب تبينك قوية، اما انت نحسك غايضتك. غايضتني امي، دمعت امي بالدنيا. سامحني هزتك، مانيش نعاير، عم نفكر فيك في الخير، كنت ناسي افكرك. هزتك، سكنتك، وكلتك، كنا عندنا 400 متر في بنزرت، جارهم هما فقراء، احنا في جار famille تاعي، عباش سبحان الله فاميليتها تهزها للفوق، واحنا فاميليتنا هزتنا اسفل السافلين، بعنا ال 400 متر وجينا centre-ville نتبعوا فيهم. حاسيلو فرحوا بينا vraiment ما شاء الله، عندنا famille او هايلة والله، تشرف صدقني تشرفوا عائلتنا ما نكذبش عليك. غير الوقت ما يعطي، راه الحقره خايبة راه صديقتي، العود اللي تحقره راهو يعميك. صحيح احنا ما عندناش اكترافيه بيت باب الله، اما تو ربي يعطينا. الدنيا تدور غير نقعدوا حيين برك. والفازه ترجع، انتم ربحتونا في l'aller، احنا بقدره ربي نرجعوا لك يا ما حقك في ال retour. وانت توحشتوا خالك، تحب تشوفوه؟ والله توحشته، ما نحبش راني vide، نحب كي راني نمشي هز راس امي، يقول لك يا امي ما تبكيش وما تتخارش وما يهمكش، tant pis، الدنيا دواره، راه اليوم حاقرك غدوه يتحقر. ما يسالش، عندك بناتك نهزوك في عاس كرهبه ونلبسك عاس قبطان فيك يا اردن، عاس قفطان يجيك في الاردن. وخشوماتنا لهنا ربي سبحانه ما نذلوش باب، ما نذلش البشر، ما تربيناش بالذل. صحيح احنا زواوله تربينا بالفقر والميزيريا، اما خشوماتنا ما نجم لا غالب، ما نلحسوش، مانيش لحاسه، مانيش لحاسه، ما تربيناش بالتلحيس. والدنيا دواره صديقي، عاس خال. نقولوا خالك يشوف فيك تو، شنو ال message تحب توصلوا؟ شنو تحب تقول؟ ان شاء الله يا ربي ندعي لك يا ربي، يا ربي بالهداية وبالبصيره والرؤية تو، خاطر عنده الرؤية غير واضحه، هو تو خارج نطاق تغطيه hors réseau. ان شاء الله ترجع له التغطية ويرجع لل réseau ويرجع العقل ويتفكر اخته، راه الدنيا فيها موت، راه تفكر اش عملت معاك. عرس مش تلقى كراهب، فما الناس كلها بكراهبها تو، ما عادش فخره الكراهب، ما عادش فخره، ما عادش vice. راه الكراهب، الرجله عمرها كانت بالسروال، حتى المراة لبسته السروال، الرجله بالفعل خبا، مش باللحيه راه، مش بالسجده راه، عمرها ما كانت الرجله لا باللحيه ولا هي بالسجده ولا هي قال الله وقال الرسول، سامحني مع احتراماتي الناس الكل، ولا هي بالقميص ولا هي بالجلباب. راه الرجله كي تحب تعمل صله الرحم، خاطر ربي سبحانه يقول لك قاطع صله الرحم ما يدخلش للجنه، وانت قاطع اختك وما عملت لك حتى شيء، قاطعها. اما ما يصيرش حقره صاحب العود اللي تحقره يا امك، ما يصيرش. تحبوا يرجع لكم يعني انت؟ يرجع لاخته. انا ça y est مشي، عمري مشي، je m'en fous، انا باش نولي حقا لبرا في الخارج، ما عادش باش يتصل بيا، فهمت؟ اما نحب يتصل باخته، فهمت؟ الدنيا تعطي، راه الدنيا دواره، اليوم اللي تحقروا غدوه يحقرك، راهو الدنيا دواره وما تيمنهاش. وربي سبحانه ياما بيت كانت الفوق ورجعت اللوطه، وياما بيت قعدت اللوطه ورجعت الفوق. وذوما جماعة الفايسه نتاع ال famille ما عندكم توصلوا، راه نعرفوا فين كنا بعضنا، راه حتى احنا نعرفوا نفايسوا. خسارة حقني كريت كرهبه، c'est malheureux والله، حقني كريت كرهبه وفيست عليهم شويه، ما نقول لهم كرهبتي، كلاهم ال vice والمظاهر. على غالب احنا زواوله قليله، على غالب احنا ما نشوفش. ما امي اختك تشرفك، راه اختك ما تصرفش بيا، ما اختكش تشرف بيا، حط نحيني من الليستا ومن ال carnet، نحيني نحيني فسخني. اما اختك امي ما في بالهاش اللي ملك المرة الاولى وملك المرة الثانية، ما قلنا لهاش مرة عندها tension، مرة كبيرة مريضه بالقلب، علاش عملت لك مسكين؟ خاطرها مسكينه handicapée بالعكازه، حقارتها خاطرها زواليه، تو ربي يعطيها، تو ربي يعطيها، ما تعرفش على الدنيا راه. انا هي امك ما حاولتش تتواصل معاه؟ ما قالهاش، قال الله وقال الرسول والسنة والحج، وانت قاطعه كيكة تستعار باختك، لا حول ولا قوة الا بالله. العلامات اخر الساعة ما مسالش، مسالش، ربحتنا في l'aller، قلت ربي retour رجعوه لك fois trois.